المقاومة ستبقى كما قلنا على أهبة الاستعداد، وبالتالي تهيئ نفسها لمواجهة هذا العدو في كل الظروف وعلى كل الصعد والمستويات. يعني نحن لا نريد حربا، فلنكن واضحين. حزب الله لا يريد حربا، ولكن بنفس الوقت إذا ما فرضت الحرب عليه، وهذا متوقف على يعني على الروحية واللغة التي تصدر عن العدو الإسرائيلي، فإذا فرضت عليه فحزب الله هو على أهبة الاستعداد لردء أي عدوان.